في هذا الفيديو ان شاء الله نحاول نخدموا ليكزيرسيس 3 و ليكزيرسيس 4. في لا فيديو اللي قبل في البلاي ليست خدمنا ليكزيرسيس 2. دابا غندوزو ليكزيرسيس 3. اذا تبعوا معايا نبداو بالسؤال الاولاني. في هاد ليكزيرسيس هادي غنخدموا لي ليميت تريغونوميتريك، بمعنى اخر غنخدموا لي ليميت اللي فيهم لي فونكسيون تريغونوميتريك. غنخدموا لي النهايات اللي فيهم الدوال المثلثيه. شنو هو الدوال المثلثيه اللي كتعرفوا نتوما بالنسبه لي بي سي ولا لي سي في تي؟ كاين السينوس والكوس والطونجنت، هادو هما الدوال المثلثيه اللي عندكم. اذا ديتيرمينو، نبداو بالسؤال الاولاني لنحدد ديتيرمينو لا ليميت كون اكس طون فير 0 تاع شنو؟ تاع السينوس تاع 7 اكس على 4 اكس. مزيان. اذا نذكر بلا سميتو بلا ليميت الايجيه اللي عندنا. اذا اول حاجه اش غنديرو هنا نمشيو نعوضو. دوكا تعطينا 7 في 0 اللي هي 0، السينوس تاع 0 هي 0، هنا 4 في 0 هي 0، دونك تعطينا 0 على 0 اللي هي فورم انديتيرميني. دونك خصنا شي طريقه باش نحيدو، ماشي غنلقاو لا فورما انديتيرميني ونزقو، لا، حنا لقينا 0 على 0 الرياضيات ما يمكنش نحسبو 0 على 0. دونك لقينا فورما انديتيرميني. اذا بويسكو لقينا فورما انديتيرميني دوك اش غنديرو؟ دونك خصنا شي بروبريتي ولا شي طريقه ولا شي تكنيك باش نحيدو ديك لا فورم انديتيرميني. بالنسبه لي سينوس ملي تخرج لك 0 على 0 كاينه واحد لا ليميت ايزويال. شنو هي كتقول لنا لا ليميت كون اكس طون فير 0 تاع سينوس دو اكس على اكس كتساوي 1. هذا اش كنقصدو بها؟ كنقصدو بها ملي تكون اكس كبيره كتقرب لصفر، راه السينوس تاع ديك الاكس على الاكس نيت كتقرب لواحد. المعنى تاع هاد النهايه هادي هي ملي تكون شي حاجه كتقرب لصفر، راه السينوس تاع ديك الحاجه على ديك الحاجه نيت كتقرب لواحد. دونك غنحاول هادشي اللي قلت هنا خصنا نديرو هنا عندك جوج شروط. خص تكون ديك الحاجه كتقرب لصفر، الشرط الاولاني، والشرط الثاني خص تكون هنا، خص تكون هذاك الشيء اللي طبقنا عليه السينوس هو اللي خص يكون في المقام. بحال دابا هنا عندنا اكس كتقرب لصفر و7 اكس كتقرب لصفر. مزيان. دونك غناخذ هذه اكس كبيره هي 7 اكس صغيره. اذا غنشوفوا واش الشرط الاولاني تحقق. ملي اكس كتقرب لصفر راه عندنا 7 اكس كتقرب لصفر. دونك شنو هو الشرط الثاني؟ خص تبان لي هاد 7 اكس في المقام، حيت هادشي اللي طبقنا عليه السينوس باش نقول لا ليميت راه هي واحد. خص هادشي اللي طبقنا عليه السينوس داكشي اللي بين قوسين خصو يبان ليا في المقام، عاد غنقول لا ليميت كتساوي 1. اذا قلنا لا ليميت كون اكس طون فير 0 تاع شنو؟ تاع السينوس تاع 7 اكس على 4 اكس اتيكال لا ليميت كون اكس طون فير 0 تاع شنو؟ تاع السينوس تاع تبعوا معايا بشويه. قلنا الشرط الاولاني تحقق ملي اكس كتقرب لصفر غنمشي نعوض 7 في 0 راه هي 0. دونك راه هاد 7 ملي اكس كيقرب لصفر راه 7 اكس كتقرب لصفر، دونك راه 7 اكس طون فير 0. اشنو بقى لنا؟ خص تبان ليا في المقام، هادشي اللي كاين بين قوسين خص يبان ليا في المقام. دونك غندير 7 اكس. مزيان. هاد 7 اكس واش عندي؟ واش هي هادي اكس عندي؟ اكس راه عندي ديجا ها هي. اشنو درت؟ زدت ديك 7. دونك اشنو درت؟ قسمت على 7، ضربت المقام في 7. دونك راه بحال قسمت على 7. في الرياضيات ملي تقسم على شي حاجه خصك تضرب فيها. دونك ملي في المثال عندي اكس، عندي في المثال خصني اكس ا. دونك اش غندير؟ غندير اكس مضروبه اكس، خصني في المثال اكس مقسوم على ا، غنقسم على ا، ولكن هاد الا دايره ما عنديش. دونك اش غندير؟ غادي نضرب فيها. انا ملي غتختزل راه غتلقى اكس كتساوي اكس، عندك ليغاليتي صحيحه. دونك ملي تقسم على شي حاجه ضرب فيها، ولا ملي تضرب في شي حاجه قسم عليها. هنا قسمت على 7 غادي نضرب في 7. مزيان. وهذيك 4 راه باقي ما درتهاش، ها هي. دونك الا حسبتي انا الا اختزلتي 7 مع 7 غتبقى لك اكس في 4 هي 4 اكس، وهنا دونك هذا الشيء راه تساوي دونك تساوي 7 على 4. دونك لا ليميت هي 7. نقول لكم علاش. علاش شنو؟ لا ليميت كون اكس طون فير 0 تاع السينوس تاع 7 اكس صغيره على 7 اكس شحال كتساوي هذه؟ راه كتحقق ليا جوج شروط. 7 اكس كتقرب لصفر، و7 اكس كاينه هنا وكاينه هنا. دونك هادشي كامل فين كيقرب لواحد. وهنا الليميت تاع هذه هي 1. 1 في 7 على 4 هي 7 على 4. ندوزو لا ليميت الثانيه. لا ليميت الثانيه هي ديتيرمينو لنحدد لا ليميت كون اكس طون فير 0 تاع طونجونت دو كا اكس على سينوس تاع 3 اكس.
مزيان. هنا إلا عوضنا هنا أول حاجة ديرها يعوض 4 في 0 هي 0، طونجون تاع 0 هي 0، طونجون تاع 0 هي 0، 3 في 0 هي 0 والسينوس تاع 0 هي 0. دونك لقينا لا فورم انديتيرميني. هذه الكتابه راه غلطه. ديما ملي تشوفوني درت شي حاجه بين معقوفتين عرفها راه كتابه في الرياضيات ماتيماتيكمون راها غلطه، غير حنا كنبسطوا باش نعرفوا اشنو كنديروا. اذا عندنا هنا باش نحيدو كنستعملوا هذوك لي ليميت اللي درنا. اذا حنا طبقنا تاع هذه، بقى عندنا واحد ليميت اخرى غنطبقوها هي لا ليميت كون اكس طون فير 0 تاع طونجون دو اكس سور اكس حتى هي راه كتساوي 1. هذه اش كنقصدوا بهذه؟ كنقصدوا بها ملي تكون شي حاجه كتقرب لصفر راه الطونجونت تاع ديك الحاجه على هي النيت على الحاجه نيت كتقرب لواحد. دونك باش تقول هذا الشيء راه كيقرب لواحد عندك جوج شروط. خص هذا الشيء اللي بين قوسين يكون كيقرب لصفر، الشرط الاولاني، والشرط الثاني هو هذا الشيء اللي طبقنا عليه الطونجونت خص يبان ليا في المقام. مزيان. دونك اوننا دونك اش غندير؟ غنحاول باش نحسب هذا ليميت خصني نطبق هذه وغنطبق هذه. مزيان. قلنا لا ليميت كون اكس طون فير 0 تاع طونجونت تاع 4 اكس على سينوس تاع 3 اكس ايتيغال شنو؟ ايتيغال لا ليميت. يلا تبعوا معايا. عندي هنا 4 اكس خص تبان ليا في المقام. دونك اول حاجه غنديرها هي هذه. دونك طونجونت تاع 4 اكس ها هي 4 اكس. من بعد نشوف قسمت هنا 4 اكس انا غنحيدها. واخا نرجع للسطر باش يبان. دونك غدير هاد ليميت كتساوي ما بقاش ليا ليسباس. دونك غندير هي لي ليميت كون اكس طون فير 0 تاع شنو؟ تاع طونجونت تاع شنو؟ تاع 4 اكس. هاد 4 اكس هادي ما عنديش هنا، انا هادشي اللي كاين هنا خصني كاين هنا. دونك غندير 4 اكس واخا ما عنديش. مزيان. من بعد نشوف كيفاش غندير داك هاد السينوس تاع 3 اكس كاينه في المقام ياك، ها هي السينوس تاع 3 اكس. مزيان. هادي عاوتاني ردوا البال معايا هنا. اشنو عندي هنا؟ عندي السين ملي يكون هادشي ملي تكون اكس كتقرب لصفر هادشي كيقرب لواحد. دونك المقلوب تاعو دوك راه نقدر ندير هاد لا ليميت هادي. تبعوا معايا. نقدر ندير بان ملي تكون اكس كتقرب لصفر راه اكس على سينوس اكس حتى هي كتقرب لواحد. علاش؟ لان مادام هادي كتقرب لواحد اشنو العلاقه بين سينوس اكس على اكس و اكس على سينوس دو اكس؟ شنو العلاقه بيناتهم؟ هنا اكس راه كتقرب لصفر. هنايا اشنو درنا؟ اشنو درت السينوس تاع اكس على اكس؟ اشنو درت لها؟ ولات اكس على سينوس اكس، درت لها المقلوب. اذا مادام هادشي كيقرب لواحد دونك المقلوب تاعو غيقرب للمقلوب تاع واحد. وشنو هو المقلوب تاع واحد؟ هو واحد. مزيان. دونك اشنو خصني هنا؟ عندي هنا السينوس تاع اكس خصني هنا 3 اكس. عاد نمشيو نشوفو دابا هاد 4 اكس اشنو درت ليها؟ قسمت عليها. دونك خصني نضرب فيها حيت ما عنديش، ما كانش عندي في الاول. وهاد 3 اكس ضربت فيها في البسط دونك خصني نضرب فيها في المقام. مزيان. دونك ندير كتساوي لا ليميت كون اكس طون فير 0 تاع شنو؟ تاع طونجونت تاع 4 اكس على 4 اكس مضروبه في 3 اكس على سينوس تاع 3 اكس. نضرب هاد اكس مع الاكس يقدر تعطينا 4 على 3. دونك لا ليميت كتساوي 4 على 3. ونقول لكم علاش. كار علاش؟ لان لا ليميت كون اكس طون فير 0 تاع طونجونت تاع 4 اكس على 4 اكس واش بصح كتساوي 1. نشوفوا عندنا اكس كتقرب لصفر. مزيان. دونك 4 اكس فين غتقرب؟ نساو لي هذه اكس كتقرب لصفر. 4 اكس فين كتقرب لواحد. تاخذ هذه اكس كبيره هي 4 اكس. المهم نساو هاد 4 اكس كتقرب لصفر وكاين هنا وكاين هنا. دونك الطونجون تاع هادشي كامل فين المهم هادشي كامل فين يقرب لواحد. لا ليميت كون اكس طون فير 0 تاع 3 اكس على سينوس تاع 3 اكس. مزيان. عندي اكس كتقرب لصفر دونك 3 اكس غتقرب لصفر. غنطبق هادي. دونك سينوس تاع 3 اكس على 3 اكس غيكون كيقرب لواحد، ولكن انا ما عنديش هادي، عندي المقلوب تاعها. دونك غيكون كيقلب هادي انا سينوس تاع 3 اكس على 3 اكس كتقرب لواحد. دونك المقلوب تاعها غتمشي لا ليميت غتقلب واحد. وشنو هو المقلوب تاع واحد؟ هي واحد. دونك لا ليميت كتساوي واحد. دونك هنا عطاني واحد في 4 على 3. دونك عطاني لا ليميت كتساوي 4 على 3. دابا غندوزو لا ليميت الثالثه.
إذا تخوازيومون، إذا كالكيلون ولا ديتيرمينون لا ليميت كون إكس طون فير زيرو تاع شنو؟ تاع 2x موان طونجون تاع 3x كلشي على إكس بلس سينوس 4x. دونك أول حاجة نديرها باش نعوض، 2 في صفر هي صفر، 3 في صفر هي صفر، طونجون تاع صفر هي صفر، صفر ناقص صفر هي صفر. هنا 4 في صفر هي صفر، السينوس تاع صفر هي صفر، صفر زائد صفر هي صفر. دونك لقينا لا فورم انديتيرمين. وقت ما تشوفوني كتبت شي حاجه بين معقوفات كتابه في الرياضيات خاطئه. تبعوا معايا كيفاش غنديرو هادشي. قلنا لا ليميت كون اكس طون فير زيرو تاع 2x، ما ندير والو غير ممكن نعاود نكتب هادشي. دونك وقت ما تكون عندك شي ليميت فيها لي فونكسيون تريغونومتريك وتلقى صفر على صفر، غترجع غتستعمل دوك لي تروا ليميت اللي درنا، ها هما كاينين هنا. هذا غتمشي تستعمل هذيك الليميت 7 و8 و9، هادو خصكم تكونوا حافظينهم. لا بروبوزيسيون 7 و8 و9. نرجعوا ليكزيرسيس تاعنا مزيان. دونك شوف واش غنديرو هنا. غنديرو اذا اول حاجه عوضت بصفر ولقيت صفر على صفر. اشنو قلت لكم داك النهار؟ وقت ما تعوض بشي عدد عندك الليميت اكس غاديه لشي ا وتعوض تلقى صفر على صفر، بارمي لي تكنيك حاول تعمل تفاكتوريزي بالفوق باكس ناقص ا في البسط وفي المقام. ملي غتختزل يمكن تمشي لك ديك صفر على صفر. دابا عندنا اكس غادي لصفر، دونك غدير اكس ناقص صفر اللي هي صفر اللي هي اكس. دونك غنحاول نعمل الفوق باكس وفي المقام باكس. دونك غندير اكس غنعمل غتبقى ليا جوج ناقص شنو؟ طونجونت تاع 3 اكس على باش عملت باكس. دونك غنقسم عليها. ديما ملي تعمل بشي حاجه وما عندكش قسم عليها. انا نعمل هنا باكس عاوتاني، علاش؟ لان غنعمل باكس ناقص ا، عندي ا في هذه الحاله هي صفر، دونك هي اكس ناقص صفر اللي هي اكس. دونك عملت باكس غتبقى ليا واحد، وهنا ما عنديش اكس دونك عملت بها خصني نقسم عليها سينوس تاع 4 اكس على اكس. مازال تساوي. دونك عندي اكس مع اكس غنختزل بها. دونك تساوي لا ليميت كون اكس طون فير زيرو تاع شنو؟ تاع 2 ناقص طونجونت تاع 3 اكس على اكس، كلشي على 1 زائد سينوس تاع 4 اكس على اكس تساوي لا ليميت كون اكس طون فير زيرو. إلا مشيت تعوض غتلقى هنا صفر على صفر، إلا مشيت تعوض هنا غنلقى صفر على صفر، غنلقى الطونجون تاع صفر هي صفر وعلى صفر هي صفر. دونك خصني شي ميثود. دونك اش غنستعمل ديك تاع اكس على اي، طونجون تاع اكس على اكس. إذا هنا بويسكو اكس طوند فير زيرو دونك 3 اكس فا طوند فير زيرو. دونك هنايا شنو باقي خصني؟ دونك الكونديسيون الاولى تحقق، باقي عندي الكونديسيون الثاني. شنو هو الكونديسيون الثاني؟ هو داكشي اللي كاين بين قوسين خصو يكون في المقام. دونك خصني هنا واحد 3، دونك غنقسم على 3 وغنضرب في 3. عاوتاني هنا خصني هنا 4، غنقسم على 4 وغنضرب في 4. هادشي اللي غندير في هاد اللينيا دي. دونك غندير جوج ناقص شنو؟ طونجونت تاع شنو؟ تاع 3 اكس على شحال؟ على 3 اكس. هاد 3 ما كانش عندي، قسمت عليها دونك خصني نضرب فيها. الا اختزلتي راه غترجع لهاد. دونك عندي الحق ندير ليغاليتي هنا. 1 زائد هنا السينوس تاع 4 اكس على 4 اكس. هنا اكس راه كاينه، شنو خصني 4 قسمت على 4 دونك خصني نضرب في 4 في نفس اللين. مزيان. دونك لا ليميت شحال كتساوي؟ دونك الليميت كتساوي اش غندير؟ غنمشي نضرب لا ليميت تاع هادي شحال كتساوي؟ هادي كتساوي 1 والليميت تاع هادي شحال كتساوي؟ 1. دونك غتعطيني هي 2 ناقص 1 نضربها في 3 على شحال؟ على 1 زائد شنو الليميت تاع هادي؟ هي 1. دونك هي 1 نضربها في 4. دونك تساوي 1 في 3 هي شحال؟ تعطيني 2 ناقص 3 على 1 زائد 4 اللي هي ناقص 1 على شحال؟ على 5. دونك لا ليميت هي ناقص 1 على 5. علاش درت هاد الليميت كتساوي 1؟ لان كون اكس طوند فير زيرو دونك 3 اكس فا طوند فير زيرو، وعندي هنا 3 اكس وكاين هنا عاوتاني هنا كون اكس
بتيت اكس طوند فير زيرو، دونك 4 هنا لو 4 اكس فا طوند فير زيرو، وعندي هنا 4 اكس على 4 اكس. مزيان. دابا غندوزو لا ليميت الرابعه. ديتيرمينو لنحدد لا ليميت كون اكس طون فير زيرو تاع 1 موان كوس تاع 4 اكس على سينوس تاع 2 اكس فوا طونجون تاع 3 اكس. نمشي نعوض. هنا غتعطيني 4 في صفر اللي هي صفر، الكوس تاع صفر هي 1، 1 ناقص 1 هي صفر، وهنا 2 اكس هي صفر، السينوس تاع صفر هي صفر، هنا 3 اكس هي صفر، إلا عوض اكس بصفر، طونجون تاع صفر هي صفر، صفر فوا صفر هي صفر، فورم انديتيرميني. دوك هنا ما عنديش اكس باش نعمل بها، ماشي بحال هادي عندي هنا اكس وهنا اكس عملت بها وخزلت، لا هنا ما كاينش اكس، دوك اش غنستعملو هنا؟ دوك كيفاش غادي نديرو؟ تبعو معايا قلنا هادو هما اللي غنستعمل، نتبعو معايا. ملي اكس كيقرب لصفر قلنا سينوس 2 اكس على اكس كتقرب لواحد، ملي اكس كيقرب لصفر ندير هنا واخا نخليها اكس ماشي مشكل، طونجونت تاع اكس على اكس كتقرب لواحد. اش كنقصد بهاد اكس؟ شي حاجه الا كانت ديك الحاجه كتقرب لصفر وديك الحاجه كاينه هنا وكاينه هنا، دونك هادشي كامل كيقرب لواحد. مزيان. وكاينه عندنا واحده اخرى هي ملي اكس كيقرب لصفر، هنا تاع السينوس هنا الطونجونت بالنسبه على الكوس، واحد ناقص كوس اكس على اكس وكاري، ردوا البال هذه فيها اكس وكاري، فين كتقرب؟ ماشي لواحد، كتقرب لواحد على جوج. مزيان. دونك هنا ملي اكس كيقرب لصفر هاد 4 اكس راه كتقرب لصفر، دونك هاد 4 اكس راه هي اكس كبيره عندي في هنا، راه درت اكس صغيره وهنا اكس كبيره. دابا شنو هي عندي هاد 4 اكس هنايا غنعتبرها هي شي حاجه، هي اكس كبيره. المهم راه غندير انا ملي اكس كيقرب لصفر هاد 4 اكس راه كتقرب لصفر حتى هي، دونك غناخذ هاد 4 اكس هي اكس كبيره ونخدم بها. دونك قلنا لا ليميت كون اكس طون فير زيرو تاع شنو؟ تاع 1 راه تبعو معايا كوس تاع 4 اكس. باش نطبق هادشي اللي كاين باش نقول هاد الليميت كتساوي 1 على 2، الشرط الاولاني هو خص تكون هادي اكس هادشي اللي بين قوسين خص يكون كيقرب لصفر. هنا مادام اكس كتقرب لصفر دونك هاد 4 اكس راه غتكون كتقرب لصفر. دونك اشنو باقي خصني؟ الشرط الثاني خص تكون عندي 1 ناقص كوس تاع شي حاجه، وخص تكون عندي ديك الحاجه اس 2. دونك اشنو خصني هنا؟ خصني 4 اكس اس 2. هاد 4 اكس اس 2 ما عنديش. انا اشنو درت هنا؟ قسمت عليها غادي نضرب فيها، دونك غتعطينا 4 اكس اس 2. هادشي قسمتي الا اختزلتي غنرجعوا لهادي، وهنا غنديروا السينوس تاع 2 اكس فوا طونجون تاع 3 اكس. مزيان. اشنو درت هنا؟ قلنا سميتو تساوي لا ليميت بون اكس طوند فير زيرو. يلا شنو غنديرو دابا؟ دونك هادي ليميت شحال كتساوي؟ كتساوي 1 على 2. علاش؟ لان كتحقق ليا 2 شروط، هادشي اللي كاين هنا كيقرب لصفر وهادشي اللي كاين هنا كاين هنا اس 2. مزيان. اشنو غندير؟ نمشي نكمل الكالكول. دوك غتعطينا 1 ناقص كوس 4 اكس صافي نساوي هادي صافي راه ما بقاش فيها مشكل، الليميت تاعها كتساوي 1 على 2. مزيان. شحال غتعطينا هنا؟ 4 اكس اس 2 غتعطينا هي 16. واخا نخليو هذيك 4 اكس اس 2 اذا مضروبه في 4 اكس تو او كاري، كلشي على يلا تبعو معايا سينوس. هاد السينوس تاع 2 اكس اشنو خصها؟ هنا الى اكس قربات لصفر عندنا دابا اكس كتقرب، ماشي الى عندنا اكس كتقرب لصفر، دونك هاد 2 اكس غادي تكون كتقرب لصفر. دونك اشنو خص لا ليميت باش نقولها كتساوي 1؟ خص تبان ليا في المقام 2 اكس، ها هي 2 اكس. مزيان. خليو ديك 2 اكس من بعد. عاد شنو عندي عاوتاني هنا؟ عندي الطونجون تاع 3 اكس، عندي الطونجون تاع 3 اكس، ولكن شنو خصني؟ خصني داكشي اللي كاين بين قوسين يكون في المقام. ها هي قسمت عليها مضروبه. دونك اشنو درت هنا؟ قسمت على 2 اكس خصني نضرب فيها، وقسمت على 3 اكس خصني نضرب فيها. مزيان. تساوي لا ليميت
كون اكس طونفير زيرو تاع شنو؟ تاع واحد ناقص كوس 4 اكس على 4 اكس لو تو او كاري مضروبة. راتبوا معايا؟ نبدا هنا بالمقام. السينوس تاع جوج اكس ها هي مضروبة في الطونجونت تاع 3 اكس على 3 اكس ها هي. يلا كتبوا معايا. مضروبة في شحال؟ هنا غتعطيني شحال؟ جوج في 3 هي 6، غتعطيني 6 و اكس في اكس هي 6 اكس أس 2، وهنا غتعطينا 16 اكس أس 2. هنا 4 أس 2 هي 16 و اكس أس 2 هي اكس أس 2. غتمشي لنا هاد اكس أس 2 مع هاد اكس أس 2 صافي مزيان. دوك غنقولوا بان لا ليميت كتساوي لا ليميت تاع شحال كتساوي؟ 1 على 2 مضروبة اكس مع اكس اكس كاري مع اكس كاري مشات. لا ليميت تاع هادي شحال؟ هي 1 دونك هي 1. لا ليميت تاع 3 اكس على 3 اكس ليميت تاعها هي 1، وغتبقى لنا 16 غتبقى لنا مضروبة في 6. اذا تساوي شحال عطاتنا؟ 1 في 1 هي 1 دونك عطاتنا 16 على، وما تنساوش هنا راه كاينه 1 على 2، 1 مقسوم على 2، 2 في 6 هي 12. نقدروا هنا نختزلوا في المثال ب4 دوك عطينا 4 على 3 دونك لا ليميت هي 4 على 3. دابا ندوزو لا ليميت 5. مزيان. قلنا لا ليميت كون اكس طونفير زيرو تاع شنو؟ تاع الراسين كاري تاع اكس بلس 4 على موان 2 على شنو؟ على السينوس دو اكس. ماشي اول حاجه نديروها نمشيو نعوضو. دوك تعطينا 0 زائد 4 اللي هي 4، الراسين تاع 4 هي 2 دونك 2 ناقص 2 هي 0. مزيان. السينوس تاع 0 هي 0 دونك عطاتنا 0 على 0 اللي هي قلنا فورم انديتيرمين. مزيان. دوك عندنا لا فورم انديتيرميني. دوك شنو؟ بويسكو هنا عندي السينوس تاع 0 دوك خصني في المقام اكس. على تابعوا شنو هنا. دوك عطينا الراسين تاع اكس بلس 4 موان 2 فين مضروبة في 1 على سينوس دو اكس. هاد سينوس دو اكس عندي اكس كتقرب لصفر دونك شنو خص لا ليميت باش نقول راه هي 1؟ خصني هنا اكس. اشنو درت هنايا؟ قسمت على اكس دونك غنمشي هنا نضرب في اكس. مزيان. هاد الاكس هادي هنا راه كاينه في المقام دونك يقدر نجيبها لنا. مزيان. دونك لا ليميت تاع شحال كتساوي هادي؟ 1 دونك صافي راه تهنينا من هادي صافي. واخا هنا الا مشينا جينا هنا وعوضنا هنا قسمت على اكس دونك غنضرب في اكس. هادي اكس كاينه في المقام انا جبت المقام غير بدلت ليها البلاصه. مزيان. دونك كتساوي دونك لا ليميت تاع هادي 1 دونك راه تهنينا من هادي. هادشي كامل لا ليميت تاعها كتساوي 1 دونك بقى عندنا المشكل هنا ملي غنعوضو تعطينا 2 ناقص 2 على 2 غتعطينا 2 ناقص 2 اللي هي 0 وتعطينا و اكس غنعوضو ب0 دونك تعطينا 0 دونك راه باقي فورم هاد لا فورم هذا راه باقي مخبيناه باقي عندنا 0. اما لا ليميت تاع هادي راه كتساوي 1. دوك شنو عندنا هنا؟ عوضنا اكس ولقينا 0 دوك شنو قلت لكم ملي تعوضوا اكس ب وتلقاو 0 على 0 بارمي لي تكنيك اللي كاينين شنو هي تمشي تعمل بالفوق باكس ناقص وتعمل بالتحت باكس ناقص اكس ناقص في هذه الحاله هي اكس ناقص 0 دونك خصنا الفوق في المقام وفي البسط نعملو باكس. دابا هي معمله هنا باكس ولكن هنا خصني اكس دونك باش خصني اكس خصني نحيد داك الجذر دونك باش نحيد الجذر خصني او اس 2 خصني لو كاري باش نحيد الراسين كاري خصني لو كاري خصني اس 2. منين غادي نجيب ديك اس 2؟ عندي جا مربع اكس ناقص وانا محتاج هنا اكس دونك اش غندير هنا؟ غادي نضرب في لو كونجوغي اللي هو راسين دو اكس بلس ولكن الا ضربت في لو كونجوغي راه خصني نقسم عليه. هنا ملي غندير هنا متطابقه هامه غتعطيني الراسين دو اكس او كاري ناقص او كاري. شتي ملي غندير راسين دو اكس او كاري غادي تعطيني واحد الوقيته اكس ناقص او كاري بنقرا هنا بقات. المهم باش نحيد انا شنو قلت لكم اللي ديال شناهي هي خصنا نعملو باكس الفوق اكس ناقص 0. علاش؟ لان عندي لو في هذه الحاله هي 0
اذا خصني نعمل. دونك اول حاجه خصني نحيد داك لو كاري. دونك باش نحيد الراسين كاري خصني اوس 2. باش نحيد الجذر المربع خصني الاوس 2. باش نلقى ديك الاوس 2 خصني نلقى متطابقه هامه، وباش نلقى المتطابقه هامه خصني المرافق، خصني لو كونجيغي. دونك غنضرب في المرافق، غنضرب في لو كونجيغي ونقسم على لو كونجيغي. دونك غتكون كتساوي لا ليميت كون اكس طون فير 0 تاع شنو؟ تاع الراسين كاري تاع اكس بلس 4 موان 2. مزيان. غنضرب في لو كونجيغي اللي هو الراسين كاري تاع اكس بلس 4 اشنو؟ بلس 2. مزيان. على اكس مضروبه في المرافق. هنا ضربت في المرافق خصني نقسم عليه. دونك الراسين تاع اكس بلس 4 بلس 2 ضربت في هادشي وقسمت عليه. هادشي كامل مضروبه في 1 على سينوس دو اكس على اكس. مزيان. اذا هنا ضربنا في لو كونجيغو. دونك غادي نلقاو لي دونتيتي روماركابل، غادي نلقاو متطابقه هامه. دونك غتعطينا الراسين تاع اكس بلس 4 أس 2 ناقص 2 أس 2. مزيان. كلشي على اكس عامل الراسين كاري تاع اكس بلس 4 بلس 2 مضروبه في 1 على سينوس دو اكس على اكس. مزيان. هادشي كامل درناه باش تبان لي اكس في المقام باش نختزل بها. ملي غنختزل بها ما غاديش يبقى لي داك 0 على 0. دوك تعطينا هنا لو كاري غيمشي مع الجذر، غتعطيني اكس زائد 4 2 أس 2 هي ناقص 4. كلشي على اكس فوا ولا عامل الراسين اكس زائد 4 زائد 2 فوا 1 على سينوس دو اكس على اكس. مزيان. تساوي لا ليميت كون اكس طون فير 0 غتمشي لي 4 مع 4 وغتعطينا، وهاد غتبقى ليا. دونك غتعطينا هنا 0، غتبقى لي اكس مع اكس غنختزل بها حتى هي، غتبقى لنا 1 على ملي غتختزل تبقى 1. غتبقى لنا الراسين تاع اكس بلس 4 بلس 2 مضروبه في 1 على سينوس دو اكس على اكس. دونك نمشيو دابا نعوضو. دونك غتعطيني هنا لا ليميت غتعطينا 1. دونك 1 على 1 هي 1، وغتعطينا هنا 0 زائد 4 اللي هي 4. الراسين كاري تاع 4 هي 2 و 2 زائد 2 هي 4. دونك لا ليميت غتعطيني هي 1 على 4. مزيان. دابا غندوزو لا ليميت 6. اذا ديتيرمينو لنحدد لا ليميت كون اكس طون فير بلس لانفيني تاع شنو؟ تاع سينوس دو اكس على 1 بلس اكس او كاري. دونك اول حاجه غنديروها نمشيو نعوضو. انا اطلق سينوس تاع بلس لانفيني. ملي لقيتي بلس لانفيني سينوس تاع بلس لانفيني راه ميمكنش نحسبوها. دونك واش غنديرو هنا؟ دونك هنايا غادي نستعملو ديك لي بروبريتي، غنستعملو ديك لا بروبريتي تاع لي ليميت اي اوردر، هذوك الخاصيات تاع النهايات والترتيب. يلا تبعوا معايا. دونك قلنا بلي كنقول الترتيب، دونك غنستعمل شي حاجه كنعرفها، غنستعمل شي حاجات كنعرف ليها التاثير تاعها. قلنا شنو؟ قلنا كل سوا اكس ابارتين ار شنو عندنا؟ اونسيكو شنو؟ كنعلمو بان اونسيكو سينوس دي اكس راه محصور بين ناقص 1 و 1. مزيان. اشنو باقي خص هادي باش نلقاو هادي؟ قلنا دوك هنا غنقسم على 1 زائد اكس. راه ملي غنقسم على شي حاجه خصني نشوف، خص اول حاجه يكون كيخالف 0، وثاني حاجه يكون نعرفوا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف، باش ملي نقسم عليه نعرف واش غنقلب المتفاوتات ولا لا. قلنا بوغ توت اكس ابارتين ار شنو عندنا 1 بلس اكس كاري راه ستريكتومون بوزيتيف. علاش ما درتش او ايكال؟ لان عندنا اكس كاري ديما كبر من 0. اذا نزيدو واحد هنا ونزيدو هنا، دونك غتجي 1 زائد اكس كاري كبر من 1. اذا بويسكو 1 راه عندنا 1
كبر قطعا من صفر. عندنا ان سيبيريور ستريكتومون زيرو. دوك راه عندنا هادي سيبيريور ستريكتومون زيرو. مزيان. دوك عندنا هادي كتخلف صفر وديما ستريكتومون بوزيتيف. دوك ملي غنقسموا عليها هنا وهنا وهنا ما غاديش نغيروا الترتيب. دونك الور بوغ توت اكس ابارتين ا ار كيف ما بغا يكون اكس من ار عندنا سينوس دو اكس على 1 بلس اكس كاري. مزيان. اشنو درت هنا؟ اشنو درت للسينوس؟ قسمت على 1 زائد اكس كاري. اذا القواعد تاع الترتيب ملي تقسم على شي عدد الشرط الاولاني خصو يكون كيخالف صفر، راه ستريكتومون بوزيتيف ما عمره ما يساوي صفر، وخصنا نعرفوا واش موجب ولا سالب باش ملي نقسموا عليه نعرفوا واش غنقلب المتفاوتات ولا لا. هنا عندنا 1 زائد اكس كاري راه ستريكتومون بوزيتيف موجب قطعا، دونك ما غاديش نغير. عطينا 1 زائد اكس كاري وهنا 1 زائد اكس كاري. مزيان. شنو غنديرو من بعد؟ دابا غنمشيو نكالكوليو الليميت تاع هادي والليميت تاع هادي. اي اون لا ليميت حنا كنحسبوا ليميت في بلس انفيني، في بلس لانفيني تاع ناقص 1 على 1 زائد اكس كار. دوك غنمشيو نديرو بحال غنعوضو بلس لانفيني اوسي ثاني هي بلس لانفيني، بلس انفيني زائد 1 هي بلس انفيني. عندنا عدد على لانفيني، شحال كتساوي ليميت تاعها؟ كتساوي 0. اي لا ليميت غنحسبوا دابا لا ليميت تاع هادي، حنا الغرض تاعنا هو نحسبوا الليميت تاع هادي. اذا هنا غنطبقوا تيوريم جوندارم، غنمشيو نحسبوا الليميت تاع هادي ونحسبوا الليميت تاع هادي. الليميت تاع ملي يكون اكس بلس انفيني تاع 1 زائد اكس كار. اذا بلس لانفيني اوسي ثاني هي بلس لانفيني، بلس لانفيني زائد 1 هي بلس لانفيني، 1 على بلس لانفيني هي صفر. عقلوا على هادي ديما نومبر على لانفيني. هذه كتابه غلطه. اشنو كنقصد بهادي؟ ملي يكون المقام ملي يكون ديميناتور كيقرب طوند فير بلس لانفيني فير لانفيني بمعنى اخر بلس انفيني ولا مو لانفيني، هادشي كامل كيقرب لصفر. دونك هادشي كامل غيكون كيقرب لصفر. الوغ دابري لي تيوريم دو جوندارم اشنو قلنا؟ الوغ دابري قلنا شنو غنقولوا لا ليميت كون اكس طون فير بلس لانفيني. انا تبعوا معايا، عندنا هادي كتقرب لصفر، هادي كتقرب لصفر، هادي كتقرب لصفر وهادي كتقرب لصفر. اذا هذيك اللي بيناتهم فين غيديوها؟ غادي يديوها لصفر. دونك الليميت تاع هذيك كتقرب لصفر. كون كانت هنا جوج وهنا جوج غتكون الليميت تاع هادي جوج، وكانت هنا 3 وهنا 3 غتكون الليميت تاع هذيك اللي داخل 3. اشنو طبقنا هنا؟ طبقنا هاد لا بروبريتي، هاد لا بروبريتي درنا لا بروبريتي 3 صافي. اذا عندي اف لي اكس هي هادي، عندي هذه هي اش دو اكس، وعندي هذه هي عندي هذه اف دو اكس، هذه اش دو اكس، وهذه جي دو اكس. اشنو قالوا لنا تما؟ ملي تكون لا ليميت تاع هاد الجهات هادو تاع جي دو اكس تاع جي دو اكس و اش دو اكس بجوجهم كيساوي واحد لا ليميت الفا، دونك راه الور لا ليميت تاع هادي كتساوي الفا. دابا الفا عندي في هاد الحاله هي 0. دونك ليميت تاع سينوس دو اكس على 1 بلس اكس كاري تيكالا شحال؟ تيكالا 0. علاش؟ لانه بجوجهم كيساويو هنا 0، وكانوا هنا بجوجهم كيساويو في المثال هنا 10 وهنا 10، دونك لا ليميت تاع هادي غتكون حتى هي 10. ندوزو لا ليميت 7. déterminons la limite quand x tend vers moins l'infini تاع 1 plus x plus cos du x على x moins 1. دوك اول حاجه تقدر تجينا يدين نمشيو نعوضوا. عطينا كوس تاع موال لانفيني، كوس تاع موال لانفيني ما كنعرفهاش، دوك هنا ما يمكنش تعوض. دوك اش غنديروا نفس الطريقه، غنطبقوا عاوتاني جوندارم. تبعوا معايا. قلنا pour tout x appartenant à R عندنا ديما لو كوس دو x
est compris entre moins 1 et plus 1. هنا الوغ شنو باقينا باش نوصل هذه؟ غادي نزيد هنا اكس ولا غنزيد هنا 1 زائد اكس، غنزيد هنا وغنزيد هنا وغنزيد هنا في لاصوم، ما كاين حتى شي مشكل في التطهير. دونك الوغ شنو؟ الوغ كوس تاع اكس شنو باقي خصها؟ غادي نزيد هنا 1 بلس اكس، هاد 1 بلس اكس زدتها هنا وغادي نزيدها في كلشي. دونك عطاتنا موان 1 بلس 1 بلس اكس، موان 1 ها هي و اجوتي ديك 1 بلس اكس ها هي. دونك واحد ها هي وغادي نزيد ديك هداكشي اللي زدت، داكشي هاد 1 زائد اكس غنزيدها في كلشي. انا زدتها هنا وغنزيد هنا وغنزيد هنا، دونك 1 زائد اكس. دونك هاد موان 1 مع 1 غتمشي، غتبقى لنا اكس 1 زائد اكس بلس كوس دو اكس، وهنا غتعطينا 2 زائد اكس. شنو باقي خصنا؟ غادي نقسمو على ديك اكس موان 1. اذا كوم عندنا اكس كيقرب لموال انفيني، مزيان، عندنا اكس كيقرب لموال انفيني، ها بلس انفيني ها موال انفيني، صافي. عندنا هنا 0 عندنا هنا لو 1. دوك اكس كيقرب لموال انفيني، دوك واش يقدر يكون بوزيتيف؟ لا، اذا اكس راه كيقرب لشي بلاصه هنايا، دوك راه اكس غادي يكون مزيان. شوف هنا الوغ شنو هذيك اكس موان 1 نحسبوا لا ليميت تاع هذيك بوحدها. دوك غنحسبوا هي موال لانفيني موان 1، غنحسب لا ليميت. ودوك هاد اكس موان 1 فين كتقرب لموال لانفيني، ما درت والو، غتاخذ اكبر حد، هذه بولينوم ياك، بولينوم دو دوغري 1. بغيت نحسب راه ملي كنقول فين كنقرب من اخر، بغيت نحسب لا ليميت ملي اكس كتقرب لموال لانفيني فين كتقرب اكس ناقص 1. هذيك موال لانفيني ملي غنزيدها واحد غيزيد داكشي صغير، من اخر كتقرب لموال لانفيني. اذا بويسكو كتقرب لموال لانفيني دوك راه غتكون سالبه. دونك الوغ هذيك اكس موان 1 غتكون ستريكتومون نيجاتيف. دونك هنا علاش درت هادشي كامل؟ درت حيت هنا بغيت نقسم على اكس ناقص 1، بغيت نقسم على اكس ناقص 1 خصني نشوف واش موجب ولا سالب. اذا بويسكو اكس طون فير موال لانفيني، دونك اكس موان 1 حتى هي غتكون كتقرب لموال لانفيني. ملي كنقول كتقرب بحال حسبت الليميت تاع هذه، ملي غنمشي نحسب لها تما بحال غنمشي ممكن ناخذ اكبر حد، هي غناخذ غير اكس. علاش؟ لان عندنا اكس لا بويسونس 1 وهنا اكس لا بويسونس 0. لا ليميت تاع اكس غتعوض اكس موال لانفيني هي موال لانفيني. دونك لا ليميت تاع هذه راه كتقرب لموال لانفيني. اش كتعني لا ليميت تاع هذه كتقرب لموال لانفيني، ولا اش كتعني هذه كتقرب لموال لانفيني؟ دونك لا ليميت تاعها اشنو كتعني كتقرب لموال لانفيني؟ دونك راه ستريكتومون نيجاتيف، دونك راه غتكون سالبه. دونك ملي غنقسم عليها هنا غادي نغير بالمتفاوتة. دونك اشنو غنقول؟ بان 1 بلس اكس بلس كوس دو اكس غنقسم على اكس ناقص 1. دونك هنا الا رديتو البال ما قلبتش المتفاوتات، دونك غادي نقلب البلايص. دونك غتعطيني هنا 1 على اكس ناقص 1، وهذه غنديها لهنا غتعطيني ناقص 1 على اكس ناقص 1. علاش؟ لانني هنا ما قلبتش انا المتفاوتات، ولكن راه بحال قلبتهم، راه قلبت البلايص. علاش؟ لانني قسمت على عدد سالب، قسمت على اكس ناقص 1. اكس ناقص 1 في هذه الحاله غيكون سالب. اذا كوم غنمشي نحسب الليميت تاع هادي والليميت تاع هادي. دونك لا ليميت كون اكس طون فير موال لانفيني، حنا خدامين في موال لانفيني تاع 1 على اكس ناقص 1. شحال كتساوي لا ليميت تاع هادي؟ غتعطينا موال لانفيني موان 1 هي موال لانفيني، 1 على موال لانفيني. ديما ملي يخرج لكم عدد على لانفيني ديما هي الليميت تاعها كتصفر. اي لي ليميت كون اكس طون فير موال لانفيني تاع موان 1 على اكس موان 1، ديما ملي تخرج لك عدد على لانفيني، ملي كنقول لانفيني زعما بلس انفيني ولا موال انفيني، لا ليميت كتساوي صفر. دونك ليميت تاع هادي صفر والليميت تاع هادي صفر. دونك دابري الجوندارم ليميت تاع هادي غتكون صفر. دونك ولا بار سويت تقدر تكتب دابري لو تيرم الجوندارم غتكتب بان لا ليميت هادي كتقرب لصفر وهادي كتقرب لصفر، وهادي كاينه بيناتهم بحال هادي كتقرب لصفر وهادي كتقرب لصفر. هادي اللي بيناتهم فين غيديوها؟ حتى كيجروها بزز غيديوها لصفر. دونك لا ليميت كون اكس طون فير موال انفيني تاع 1 بلس هادي بلس كوس دو اكس على اكس موان 1 كتساوي صفر.
بلا ميم تكنيك غنمشيو نحسبوا لا ليميت 8. مزيان. قلنا سينوس دو اكس محصوره بين ناقص واحد هادشي بوغ توت اكس ابارتين ا ار. حنا دابا هنا خدامين وفوازينا شاع بلس انفيني. دوك اش غندير؟ هاديك غنمشي هنا ناجوتي اكس بلس اكس او كاري بلس 1. دونك الور اكس او كاري بلس 1 بلس سينوس دو اكس. اشنو درت هنا؟ زدت هنا هذيك اكس او كاري بلس 1 زدت هنا، خصني نزيد هنا وخصني نزيد هنا. دوك تعطيني موان زان بلس اكس كاري بلس 1. عطاتينا هنا بلس 1. هاد الان كاينه وغادي نمشي نزيد كلشي. زدت هادي هنا وزدت هنا غنزيد هنا. عطاتني اكس كاري بلس 1. الور دونك اكس كاري بلس 1 بلس سينوس دو اكس تكون محصوره بين جوج بلس اكس كاري على واخا على واحد. واخا حيديك على مازال موصلناش ليها. عطاتنا على هنا اكس كاري. هاد الموانزه غتمشي معاه. شنو باقي خصنا معاه؟ غنقسمو على اكس. اذا قلنا عندنا اكس في لا ليميت ما كتقرب للبلس انفيني. اذا بويسكو اكس كتقرب للبلس انفيني دونك راه اكس غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف، غادي يكون كبر قطعا من صفر. الور دونك ملي غنقسم على عدد موجب ما غاديش تغير المتفاضل. دونك غتعطيني اكس او كاري بلس 1 بلس سينوس دو اكس على اكس. وهنا واخا حيدو هاد الكسر هذا ما عندنا ما نديرو. هادي واخا هي جوج بلس اكس كاري على اكس. ما تنساوش قسمنا على اكس. علاش ما قلبش المتفاوتات ولا ما قلبش البلايص؟ لان قسمت على عدد موجب. عطيني اكس كاري على اكس. مزيان. يلا تبعوا معايا نمشيو نحسبوا الليميت تاع هادي والليميت تاع هادي. اذا قلنا لا ليميت كون اكس تنفير بلس انفيني. نحسب الليميت نبدا بهذا تاع اكس كاري على اكس. الا عوضت غتعطيني بلس انفيني على بلس انفيني فورما انديتيرميني، ولكن هنا رد البال ممكن يختزل. دونك هي لا ليميت تاع اكس مضروبه في اكس على اكس غتختزل باكس. غتبقى لنا ليميت كون اكس تنفير بلس انفيني تاع اكس هي بلس انفيني. ما درت والو غير عوضت اكس بلس انفيني غتعطينا بلس انفيني. مزيان. دونك لا ليميت تاع هادي شحال كتساوي بلس لانفيني. يلا تبعوا معايا. يلا رجعنا لهاد لا بروبريتي هادي. لا بروبريتي الاولى عندنا اف لاكس كبر من جي لاكس. الا كانت الليميت تاع الصغيره دابا نساو هادي خدموا لنا غير على هادي. غناخذ هذه هي اف لاكس وهذه هي جي لاكس. اش كتقول لنا تمايا؟ ملي تكون الليميت تاع جي لاكس غاديه لبلس لانفيني الور نيشان غتستنتج بان هذه غاديه بلس لانفيني. علاش؟ لان هذه كتقرب لبلس لانفيني وهذه كبر من هذه. واش كاينه شي حاجه كبر من بلس لانفيني؟ هي غير بلس لانفيني. دونك الور اش من بروبريتي ما استعملت لا بروبريتي واحد. هنا ما غنديرش لا بروبريتي واحد علاش؟ لان ما المهم راه طبقت ما غنطبق ديك لا بروبريتي واحد. اذا بويسكو الليميت تاع الصغيره غاديه لبلس انفيني دونك الليميت تاع اللي كبر منها غتكون غاديه لبلس انفيني. علاش؟ لان هذه غاديه لبلس انفيني وهذه قدامها بحال انا هذه كتقرب لبلس انفيني دونك غادي تدفع لهذه فين غتوصلها؟ غادي توصلها لبلس انفيني. دونك غنكتب الور هذه هاد التاطير هنا ما نفعني بوالو، استعملت غير هذه. الور شنو لا ليميت كون اكس تنفير بلس انفيني تاع شنو؟ تاع اكس كاري بلس 1 بلس سينوس دو اكس على اكس تيكالا بلس لانفيني. علاش؟ لان لا ليميت تاع هادي غاديه لبلس لانفيني. نفترضوا غير نفترض هادشي ما صحيحش. نفترض تكون كانت هادي غاديه لمول لانفيني. ملي تكون الكبيره غاديه لمول لانفيني دونك هذيك اللي صغر منها حتى هي غتكون غاديه لمول لانفيني. ملي تكون الصغيره غاديه لبلس لانفيني دونك اللي كبر منها غتكون غاديه حتى هي لبلس لانفيني. دونك نرجعوا ليكزارسيس تاعنا. دابا غندوزو ليكزارسيس 4. اذا سواء في لا فونكسيون نيميريك اللي فيني سور ار موان 1 ولا بريفي دو 1 بار. دوك عطاونا دي دو اف كتساوي شنو؟ ديفيني شنو؟ هي ار محرومه من واحد بريفي دو 1. دونك لا فونكسيون ما معرفاش في لو 1. مزيان. قلنا شنو؟ سميتو لا فونكسيون عندنا معرفه بالاجزاء. اذا اف لي اكس ملي اكس يكون كبر من واحد اشنو كتساوي؟ كتساوي الراسين كاري تاع اكس كاري مو اكس على اكس موان زان. مزيان. وملي يكون اكس هادشي سي، وملي يكون اكس
انفيريور ستريكتومون 1 اف دو اكس كتساوي اكس كاري موان 5 على الراسين كاري تاع 1 موان اكس. مزيان. اذا لا كيسيون كيما شناهي هي كالكولون لي ليميت سويفونت. دونك نبداو بلا ليميت الثانيه. اذا كالكولون لا ليميت ملي يكون اكس كيقرب لواحد ادروات تاع اف لي اكس. on la limite quand x tend vers 1 à droite تاع اف دو اكس. شنو كتساوي هذه؟ هي لا ليميت ملي يكون اكس كيقرب لواحد. هنا غندير نوطاسيون اخرى. هذه اكس كيقرب لواحد ا دروات كاينه واحد الكتابه اخرى هي اكس طوند فير 1 ا دروات من اخر اكس كبر من واحد تاع اف لي اكس. مزيان. تساوي لا ليميت كون اكس طوند فير 1 ملي يكون اكس كبر من واحد. دابا باش دابا اف لي اكس عندي جوج عبارات، عندي هذه وعندي هذه. فوقاش غنستعمل هذه؟ ملي يكون اكس كبر من واحد. وفوقاش غنستعمل هذه؟ ملي يكون اكس صغر من واحد. عندنا هنا اكس كبر من واحد، هذه اكس كبر بواحد منين جدها؟ حيت عطاونا هنا بلوس، كون عطاونا موا غتكون اكس انفيريور 1. مزيان. دابا باش غنعوض اف لي اكس واش هذه ولا هذه؟ عندنا هنا اكس سوبيريور ستريكتومون، دونك غنستعملوا هذه. ها هي هذه اكس ها هي كاينه هنا، دونك غنستعمل هذه. ما غنستعملش هذه، غنستعمل هذه. دونك عطينا باش نعوض اف لي اكس هي راسين كاري تاع اكس كاري موان اكس على اكس موان زان. نمشي نعوض. عطينا واحد وكاري اللي هي واحد، واحد ناقص واحد هي واحد. دوك الراسين تاع صفر، واحد ناقص واحد هي صفر. دوك عطينا صفر على صفر اللي هي فورم انديتيرميني. دوك اشنو خصنا؟ كنحسب هنا الليميت في واحد. دوك اشنو خصنا؟ خصني نعمل لا تكنيك هي خصني نعمل باكس ناقص واحد هنا وهنا. خصني نعمل باكس ناقص واحد. دونك اول حاجه غنحاول نحيد داك الجذر. دونك تساوي على تبعوا معايا. دونك ردوا البال كون ما كانش الجذر غتعطينا اكس وكاري مو اكس كتساوي نعمل باكس غتعطينا اكس ناقص واحد. ملي غتعمل باكس غتعطيني باكس ناقص واحد. وكاين هنا في المقام وهنا كاينه في البسط. ملي غنختزل بها غيمشي، ولكن ردوا البال هنا راه عندي الراسين كاري. دونك اول حاجه خصني نحيد داك الراسين كاري. دونك كيفاش غنحيد داك الراسين كاري؟ دوك باش نحيد داك الراسين كاري خصني او كاري. انا عندي الراسين تاع ا. باش نحيد داك الراسين دوك شنو خصني اوسي 2. خصني ندير الراسين تو ا فوا الراسين تو ا باش تعطيني اوسي 2. ولكن هنا ملي تضرب في شي حاجه خصك تقسم عليها. يلا تبعوا معايا شنو غادي كتساوي هي الراسين تاع اكس كاري مو اكس مضروبه في الراسين كاري تاع اكس كاري مو اكس كلشي على اكس موان زان. ولكن ردوا البال هادشي راه عندي غير راسين كاري واحد. دوك هنا ضربت، ملي غنضرب خصني نقسم عاوتاني. ضربت في المقام خصني نضربها في البسط. مزيان. دوك هنا غتعطينا الراسين او كاري. هذاك او كاري غادي يطير مع الراسين كاري غتعطينا اكس او كاري مو اكس لو على اكس موان زان فوا شنو؟ فوا الراسين كاري تاع اكس او كاري مو اكس. مزيان. تساوي لا ليميت كون اكس طون فير 1 ا دروات. غنعمل هنا باكس عطاتني اكس عامل لي اكس ناقص واحد. انا اكس فوا اكس كاري اكس موان زان هي مو اكس كلشي على اكس موان زان فوا شنو؟ فوا راسين كاري تاع اكس. مزيان. غتمشي لنا هادي مع هادي. دونك غتبقى لنا لا ليميت كون اكس طون فير 1 ا دروات تاع شنو؟ تاع اكس على الراسين كاري تاع اكس وكاري مو اكس. نمشيو نعوضو. ملي غنعوضو اكس بواحد عطاتينا واحد على صفر. عطاتينا واحد على صفر. ديما ملي تخرج لك واحد على صفر في لا ليميت ردوا البال راه ماشي المقام كيساوي صفر، غير كيقرب لصفر. غير كيقرب لصفر. راه ما عمره ما يساوي صفر. علاش؟ لان هادشي راه ماشي كيساوي صفر. راه ماشي عندي هنا اكس كتساوي صفر، ماشي عندي اكس ودي كتساوي واحد. اكس غير كتقرب لواحد. دونك هادشي غير كيقرب لصفر، راه ما عمره ما يساوي صفر. يلا ملي يكون هنا دوك شنو خصنا هنا؟ خصنا نشوفوا واش ادروات ولا اوكوش. ديما ملي يخرج لك عدد يخالف صفر على صفر، عدد يخالف صفر بحال دابا واحد على صفر، يكفي انك تعرف هاد الليميت هادي واش الليميت واش هادشي طوند فير زيرو ادروات ولا اكوش. اذا قلنا لا ليميت كون اكس طون فير 1 ادروات تاع الراسين اكس وكاري مو اكس. نمشي نعوضو. دابا هنا انا عندي العوض، علاش ما بقيتش دايره في المقام، دايره في البسط.
دوك نعوض واحد وكاري هي واحد، واحد ناقص واحد هي صفر، الراسين تاع صفر هي صفر. ولكن واش صفر ادروات ولا صفر اكوز؟ واش هادشي مزيان دابا كيقرب لصفر، ولكن واش كيقرب لصفر في نظركم هو موجب ولا كيقرب لصفر هو سالب؟ اذا بويسكو عندنا الراسين حنا شنو كنعرفوا بان الراسين كاري راه ديما بوزيتيف، دونك راه كيقرب لصفر هو موجب. دوك غتخرج ليا واحد على نعوض اكس بواحد غتخرج ليا واحد على صفر بلس ليا بلس لانفين. كون كانت واحد على صفر موان هي موان لانفين. هادشي كامل غير في عقلكم، ما تكتبوش الصفر في المقام، ردوا البال هادشي راه ما تكتبوش هادشي في الورقه، كتب غير هادشي. اذا بويسكو ليميت تاع هادي كتساوي صفر بلس، وهنا عندنا واحد الوغ لا ليميت كون اكس طونفير 1 ادروات تاع اف دو اكس شحال كتساوي؟ كتساوي واحد على صفر بلس ليا بلس لانفين. دابا غندوزو لواحد اكوش. on a la limite quand x tend vers 1 à gauche تاع اف دو اكس. هي لا ليميت ملي يكون اكس كيقرب لواحد. غندير هنا واحد النوطاسيون اخرى هي اكس انفيريور ستريكتومون 1 تاع اف لي اكس. دابا باش غنعوض اف لي اكس، واش غنعوضها بالصيغه الاولى ولا بالصيغه الثانيه؟ فين عندي اكس صغر قطعا من واحد عندي في الصيغه الثانيه، دونك اف لي اكس غنعوضها بالصيغه الثانيه. هذه اف لي اكس عندي تما جوج صيغ، غتوحل واش غتعوض بالاولى ولا بالثانيه. فين عندي اكس صغر من واحد عندي في الصيغه الثانيه، وغندير هي اكس وكاري موان 5 على مزيان. دونك اون تبعوا معايا لا ليميت ملي يكون اكس كيقرب لواحد اكوش تاع اكس وكاري موان زان، هادي تاع اكس وكاري موان 5. شنو غندير هنا؟ غادي نمشيو نعوضو فيما لقينا اكس غنعوضوها بواحد. دوك غتعطينا واحد وكاري اللي هي واحد، واحد ناقص 5 هي موان 4. اي لا ليميت ملي يكون اكس كيقرب لواحد اكوش تاع حسبت ليميت تاع البسط تاع المقام، غتعوض واحد ناقص واحد هي صفر، الراسين تاع صفر هي صفر مزيان هي صفر. خرج لنا عدد، خرج لنا في البسط عدد كيخالف صفر على صفر. ديما ملي يخرج لك عدد كيخالف صفر على صفر يكفي انك تعرف هذه واش صفر اغوش ولا صفر ادروات، بويسكو هنا الراسين اش كنعرفوا راه الراسين كاري راه ديما بوزيتيف. دوك خرج ليا ناقص 4 على دونك الور لا ليميت كون اكس طون فير 1 اغوش تاع اف دو اكس. يلاه تبعوا معايا هادشي اللي غندير دابا هنا ما تكتبوش في ورقه، غدير ليميت نيشان غتقول علاش لا ليميت شحال كتساوي تما في نظركم شحال كتساوي؟ يلاه تكون كتساوي موال لانفيني. علاش موال لانفيني؟ تبعوا معايا هادشي اللي غنكتب بالاحمر ما يتكتبش في ورقه، لا ريبونس تكون بحال هكا. علاش غتكون كتساوي موال لانفيني؟ دابا هادشي غير شرح غنديرو بين معكوفتين. غتعطيك ناقص 4 على صفر بلس اللي هي ناقص 4 مضروبه في 1 على صفر بلس صافي، اللي هي ناقص 4 اشنو هي 1 على صفر بلس هي بلس لانفيني، ناقص 4 في ناقص 4 في بلس لانفيني هي موال لانفيني بين معقوفتين. وهادشي ما يتكتبش في الورقه ما يشوفوش البروف هادشي هي موال لانفيني. دابا غنحاولوا نشوفوا لا ليميت الثالثه. اذا ديتيرمينو لا ليميت كون اكس طون فير بلس انفيني تاع شنو؟ تاع اف دو اكس. on a la limite quand x tend vers plus infini تاع اف دو اكس. هي لا ليميت ملي يكون اكس كيقرب لبلس انفيني. دابا السؤال غنعوض اف لي اكس باش ما نصيغ واش بالصيغه الاولى ولا بالصيغه الثانيه. اشنو هي بلس انفيني؟ دابا تما عندنا اف لي اكس معرفه بشي حاجه ملي يكون اكس كبر من واحد وملي يكون اكس صغر من واحد. دابا ملي يكون اكس كيقرب لبلس انفيني هذيك اكس كيكون كيقرب لبلس انفيني دوك غيكون هذاك الاكس دابا هنا كيقرب لبلس انفيني دوك غيكون كبر من واحد ولا صغر من واحد؟ غيكون كبر من واحد. دوك غنعوض بالصيغه الاولى علاش لان عندي اكس كبر من واحد. دوك غنعوض هنا هي راسين كاري تاع اكس كاري هو اكس على اكس ناقص واحد. مادام هنا بويسكو اكس كيقرب لبلس انفيني دونك راه غيكون اكس كبر من واحد. داكشي علاش عوضت بالصيغه الاولى ديالي. تمام ماش غندير هي ليميت بلس انفيني. هنا الا عوضتي غتلقى لانفيني على انفيني، غتلقى بلس انفيني على بلس انفيني. الا عوضتي غتلقاها هي فورم انديتيرميني. دوك خصنا نحيد ديك لا فورم انديتيرميني. دوك بارمي لي تكنيك هي غنمشي هنا
مادام هنا عندي بلس انفيني منين جات ديك بلس انفيني؟ علاش؟ لان عوضت اكس. دونك غتمشي هنا تعمل باكس في البسط وغتعمل باكس في المقام. ملي غادي تختزل يقدر يطير داك لا فورم انديتيرميني. دونك تبعوا شنو غندير؟ غنمشي لداخل وغنعمل باكس وكاري. بيان اكس وكاري غنعمل غتعطينا هي 1 ناقص اكس على اكس وكاري. انا اكس وكاري هنا عملت بها بقات لي 1. علاش؟ لان عندي هنا ما عنديش اكس وكاري ناقصه هي ما عملت ما عنديش هنا اكس وكاري. داكشي علاش قسمت عليها مزيان. غتعطيني اكس ناقص 1. مازال ما عملتش هنا في المقام حتى من بعد مزيان. غتعطينا هي الراسين تاع اكس وكاري مضروبه في الراسين تاع شنو؟ تاع 1 ناقص اكس على اكس كاري. غنختزل بواحد اكس غتبقى لي 1 على اكس. كلشي على غنعمل دابا باكس. غتبقى لنا اكس غنعمل باكس تعطينا 1. وهنا ما عنديش عندي غير 1 وانا بغيت نعمل باكس. دونك غنقسم على اكس. ديما ملي تعمل بشي حاجه ما عندكش قسم عليها مزيان. اذا هنا عندي الراسين تاع اكس كاري هذه كتساوي لا فالور ابسولي تاع اكس. اذا هنا بويسكو اكس كيقرب لبلوس انفيني دونك راه غيكون بوزيتيف. دونك في هذه الحاله هنا علاش؟ لان اكس كيقرب لبلوس انفيني غيكون بوزيتيف. لا فالور ابسولي تاع نومبر بوزيتيف هو النيت يلوي ميم. علاش؟ لان اكس كيقرب لبلوس انفيني. دونك غتعطينا هي لا ليميت ملي يكون اكس كيقرب لبلوس انفيني تاع اكس مضروبه هاد الراسين تاع اكس كاري غتعطينا هي اكس مزيان فوا 1 ناقص 1 على اكس لو تو على اكس عامل ولا فاكتور تاع 1 سور اكس مزيان. تمشي لنا اكس مع اكس. شتي دابا ملي اختزلت مشات ديك لانفيني على لانفيني. دونك غتعطينا هي ليميت بلوس انفيني تاع شنو؟ تاع الراسين تاع 1 ناقص 1 على اكس على 1 ناقص 1 على اكس ولا ليميت كتساوي 1. نديرو كار لا ليميت ملي يكون اكس كيقرب بلوس انفيني تاع 1 سور اكس هي 0. 1 على لانفيني ديما هي لا ليميت تاعها هي 0 كتقرب من 0. دونك غتعطينا هنا 0 على 0. غتبقى لنا الراسين تاع 1 اللي هي 1 تبقى لنا 1 على 1 اللي هي 1. ندوزو لا ليميت في موال لانفيني. إذا ديتيرمينون ليميت كون إكس تون فير موال لانفيني تاع اف دي إكس. إذا أون لا ليميت كون إكس تون فير موال لانفيني تاع اف دو إكس. عندي جوج صيغ تاع اف دي إكس. واش غنعوض بالأولى ولا الثانية؟ بويسكو هنا إكس كيقرب لموال لانفيني دونك إكس غيكون صغر من 1 ولا غيكون كبر من 1؟ غادي يكون صغر من 1. دونك غادي نعوض بالصيغة الثانية. قصدنا هي ليميت تاع شنو؟ تاع اكس وكاري موان 5 على الراسين تاع 1 موان اكس. مزيان. يلا شنو غنديرو هنا؟ بارمي لي ميثود اللي كاينين باش نجاوبو كاينين بزاف. اذا قلنا اكس كيقرب لموال لانفيني تاع في اكس كتساوي لا حيدو هادشي وندير تساوي تحت تساوي. اذا هي ليميت ملي يكون اكس كيقرب لموال لانفيني تاع شنو؟ دابا ماش غندير اكس وكاري موان 5 صافي مضروبه في الراسين تاع 1 موان اكس. غندير هنا الراسين تاع 1 موان اكس غنضرب في المرافق تاع هذا. المرافق تاع هو انيت. دونك هنا شنو درت؟ هادشي كامل عندي ها هو. ضربت هنا في المقام في الراسين تاع 1 هنايا ضربت في البسط وفي المقام. دونك الا اختزلت راه عندك تساوي لا ليميت اللي يكون اكس كيقرب من لانفيني تاع شنو؟ يلاه حسبوا معايا هي اكس وكاري موان 5. مزيان. هادي اش عطينا؟ عطينا الراسين فوا الراسين هي راسين وكاري. معنى خلاص عطينا 1 ناقص اكس غادي يطير اوسيتان مع الجذر مضروبه في الراسين تاع 1 ناقص اكس. مزيان. اذا يقولنا نمشيو نحسبوا الليميت تاع دي بوحده والليميت تاع دي بوحده. دونك لا ليميت كون اكس طون فير موان لانفيني تاع شنو؟ تاع اكس وكاري موان 5 على 1 موان اكس. شحال كتساوي؟ غناخدو هادي فراكسيون بولينوم على بولينوم. دونك غناخدو اكبر حتى لا اكبر حتى. دونك عطاتنا هي الليميت في موان لانفيني تاع شنو؟
تاع اكس كاري. شنو هو الاكبر حد هنا؟ هو ناقص اكس. دونك تعطينا هي لا ليميت اللي يكون اكس كيقرب للموان لانفيني. هاد الموا غنطلع الفوق، وهنا عندي اكس كاري على اكس، هنا عندي اكس فوق اكس، غنختزل تلقانا بحال هكا. دونك انا غنعوض اكس بموان لانفيني، اكس عوضها بموان لانفيني، موان لانفيني في الموا غتعطينا بلس لانفيني. مزيان يا قلنا. دونك حسبت الليميت هادي لقيت موان لانفيني، غنمشي نحسب الليميت هادي. يا قلنا الليميت ملي يكون اكس كيقرب للموان لانفيني تاع 1 موان اكس، شنو غنديرو؟ نمشيو نعوضو موان لانفيني في الموان عطاتنا بلس لانفيني، بلس لانفيني بلس ان بلس لانفيني، الراسين تاع بلس لانفيني هي بلس لانفيني. دونك عطاتنا هذه الليميت تاع بلس لانفيني وهذه الليميت تاع بلس لانفيني. قلنا لكم داك النهار لانفيني مضروبه في لانفيني، هذه علاقه ماشي تاع الرياضيات، المهم كتابه غلطه، هذه غير في عقلكم. لانفيني في لانفيني هو لانفيني. دابا عندنا بلس مع البلس، البلس مع البلس عطاتنا البلس. اي قلنا دونك نديرو في الاخر الور وصلنا النتيجه لا ليميت في موان لانفيني تاع اف دو اكس. هنا عطاتنا بلس لانفيني في بلس لانفيني اللي هي بلس لانفيني. دابا غندوزو لا ليميت، ندوزو لا ليميت للاخر موان لانفيني اف دو اكس على اكس. اذا نديتيرمينو ولا قلنا نيشان لا ليميت كون اكس طون فيغ موان لانفيني تاع اف دو اكس على اكس. هي لا ليميت ملي يكون اكس يقرب للموان لانفيني. دونك باش غنعوضو اف لي اكس، واش بالصيغه الاولى ولا بالصيغه الثانيه؟ عندي اكس يقرب للموان لانفيني، دونك اكس كيقرب للموان لانفيني واش غيكون كبر من واحد ولا صغر من واحد؟ غادي يكون صغر من واحد. دونك غنعوضو بالصيغه الثانيه. دونك عطاتنا شنو؟ عطاتنا هنا واخا غنمشي نعوض اف لي اكس. اف لي اكس شنو هي اكس كاري موان 5 على شنو؟ على الراسين كاري تاع واحد ناقص اكس. وهنايا راه عندي هنا اكس، اذا ها هي وحده اكس. مزيان. اذا تساوي يلا شنو غنديرو هنا؟ الا عوضنا هنايا غتخرج لنا لانفيني على لانفيني. الا عوضنا غتخرج لنا لانفيني على غتخرج لنا بالضبط بلس لانفيني على موان لانفيني فورم انديتيرمين. دوك اش غنديرو هنايا؟ نمشيو نديرو بنفس الطريقه. يلا تبعوا معايا. دوك عطاتينا هي الليميت تاع شنو؟ ملي يكون اكس كيقرب للموان لانفيني تاع اكس كاري موان 5. هاد الاكس هادي غنجيبها هي الاولى ياك، مضروبه في الراسين تاع واحد ناقص اكس. هاد واحد ناقص اكس غنضرب هنا في المرافق. دوك غندير مضروبه في شنو؟ في الراسين تاع واحد ناقص اكس ونقسم عليه. صافي كيما درت قبيله، غير دابا تزادت لنا واحد الاكس هنا في المقام، ما غادي يطرا والو، ما غادي يتغير لنا والو، اللي تغير لنا غير شويه في الحساب، ولكن لا ميثود هي. دوك تعطينا شنو؟ اكس كاري موان 5. يلا عندي الراسين فوق الراسين غيعطينا او كاري. دوك تعطيني اكس مضروبه ان ناقص اكس كاري. مزيان. عندي هنا الراسين فوق الراسين، الراسين دو ا، الراسين دو ا فوق الراسين دو ا راه هي ا. صافي لكن غير هنا خص تكون ا بوزيتيف. هنايا راه ملي يكون اكس كيقرب للموان لانفيني واحد ناقص اكس راه تكون كتقرب للبلس انفيني، ولكن بقات لنا الراسين تاع واحد ناقص اكس. دونك تساوي لا ليميت ملي يكون اكس يقرب للموان لانفيني تاع اكس كاري موان 5. هنا غنشر عطاتني اكس فوا واحد هو اكس ناقص اكس كاري. مزيان فوا واحد ناقص اكس. الليميت ندير لي شحال كتساوي؟ الليميت كتساوي موان لانفيني. علاش؟ كار نقول لكم علاش. لان الليميت في موان لانفيني تاع هادي تاع اكس كاري موان 5، اكس كاري موان 5 على اكس ناقص اكس كاري. غناخدو اكبر حد على اكبر حد. عطاتينا شنو اكبر حد في البسط؟ هي اكس كاري، وشنو اكبر في المقام هي ناقص اكس كاري. غتختزل هادي مع هادي غتبقى لي ناقص واحد. دونك لا ليميت هي ناقص واحد، والليميت تاع هادي راه درناها قبيله هي بلس لانفيني. بلس لانفيني في ناقص واحد عطينا موان لانفيني. اذا نحبسو هنايا. لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا الكونتينيتي ديال فونكسيون نيميريك. عاد غادي نبداو في الدرس تاع هاد العام. هادشي كامل سي ان غابي. المهم الى عجبكم المحتوى اللي كندير
ما تبخلوش عنا بواحد الاشتراك في القناه، ديروا ديك ابوني وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد درنا، وتهلاو في راسكم.